موقع على النت اسمه نفائس أو نفائس، تكتبوا على النت نفائس أو محمد حسين عيسى، موقع محمد حسين عيسى. في الكتب بتاعته، في الأدوات وفي الحضانات، ستجدوا فيه خير كثير إن شاء الله. اللي عندها سؤال تتفضل. لازم بعض المشكلات، الحضانة مشكلات بس لازم تكون صعب عليهم. يعني زي مثلا عشان تموصل لان الطفل ده ما يعرفش يتصرف او بياخد حاجه مش بتاعته خطافه. معالجه المدرسات هذا الموقف برضه مشكله ثانيه. لا اديني حاجه انا مش هقدر. في مرحله عمريه عند البنت والولد، مرحله عمريه بتبقى الرغبة في التملك شديدة جدا. لما ينتبهوا للدنيا والشرب وزملاتهم بيلبسوا وبياكلوا وبيشربوا، دول عيالهم بيبقى عندهم رغبة للتملك. بس ده مش مرض، ده شيء عارض، ما تخافوش منه. لا الأم ولا المربية تخاف أول حضرتك. فترة الأولاد بيسرقوا لأن ما عندهمش ضمير لسه اتكون، بيسرقوا لأنهم عندهم رغبة في المال، ما يحسوش بالسرقة إنها غلط. فإحنا أول ما حاجة ما نمكنهمش، ما نحطش قدامهم لا في البيت ولا في الدراج ولا في كذا ولا الشنطة قدامهم اللي سرقوا منها. يعني نمنع عنهم نفسهم اللي ما تعرفش اللي تمد وهي مش واقفة. ادي أول حاجة. الحاجة الثانية نعمل ايه لو كان حد كده؟ ما نعنفوش، لأن هتبقى تنغرس في نفسه إن دي حاجة هو عمل حاجة خطيرة هيحاول يعملها ويتدارك، فيتفنن في إنه يتدارك. لكن ناخدها مسألة بسيطة خالص وبالراحة كده. لو فهمنا إن هو أخذ ولا هي أخذت، بص يا حبيبتي، يعني لما تعوزي حاجة كده قول للبابا، قول للماما، قول للاخت، عاوزه تاخدي من اختك حاجه قول لها انا عايزه كده. ونقعد نتفاهم معاها مره ومرتين وثلاثه، يبقى بنتفاهم بالعقل. لكن ان انا اعاقبهم، ان انا اقول لهم عملوا حاجه وحشه، دي هتغرس في نفسهم حاجه مش هينسوها. نعم. الحاله الثانيه مثلا الاطفال عندنا مشبعين بكل انواع الرفاهيه، يعني الطفل بيجي معاه كل الامكانيات. هي كمعلمه كيف تتعامل معهم مثلا في المكافاه؟ الإثابة، الثواب والعقاب. الإثابة إما مادية وإما معنوية. والمعنوية أهم، لأن لو الإثابة بالمادية هنطلعه أناني، عايز مقابل لكل حاجة، وإحنا مش عاوزين دي كده. عاوزين نوعين من الإثابة، من الجزاء، من الثواب. معنوي، وده مهم جدا. المدح، إن احنا نقول له، يعني مثلا على سبيل المثال أنا بقول للرجالة مثلا، لو مراتك ما بتلبسش كويس كده، أنت نفسك إنها تلبس كويس، ما تقولهاش أنت لبسك وحش. هتغملها ومش هتعمل حاجة. قول لها أنا ربنا اداني واحدة عندها فن في اللبس وبتلبس لي اللي أنا نفسي فيه، وأنا مبسوط جدا منك علشان كده. هي عاوزة تسمع الكلمة الحلوة دي، تعمل إيه؟ تتفنن في اللبس الكويس. اعملوا كده مع الأولاد، اعملوا كده مع أي حد. لما تيجوا عاوزين ولد يكون عاوزين تعلموه حاجة، امدحوه بيه، مش تعاقبوه. يعني مثلا هو يا سلام انا بحبك عشان انت بتتعاون مع اخوك خالص، وهو ما يكونش بيتعاون، هو يحب قوي يسمع ان انت ايه بتحبيه عشان الحكايه دي، يقوم يحرص انه يعمل كده عشان يسمع منك الكلمه دي. يا سلام ده بيحب اخوه خالص، وتقولي قدام الناس وكانه انت مش سامع. لان عندي محمد ده هو بيحب اخته خالص، واخته الصغيره دي بيحبها وهو ما بيحبهاش على فكره، متضايق منها. وايه ويدي لها الحاجه ده انا بحبه عشان كده وربنا بيحبه عشان كده. يوم هو بقى يحب قوي يسمع الكلمه دي، يعمل ايه؟
هيعمل حاجه دي. هتلاقي نفسك انت كده برضه مع جوزك ومع اخواتك ومع زملائك. لو حد قال لك انت لبسك حلو هتحرصي قوي على لبسك حلو. طبيخك حلو هتبقى وانت بتطبخي ده تحرصي قوي تطبخي حلو. دي طبائع في النفس. علموا الاولاد كده. تقوموا انتوا ايه؟ ده نوع من الإساءة، نوع من التربية واسلوب جميل. مش ان انت لازم اللي يعرف ديت انا هديله بونبونايه، هديله باكو بسكوت. ما تعلموهمش دايما كده. لان هيتعلموا ما يعملوش حاجه اللي عايزين لها مقابل مادي. وده مش كويس. هتبقى لما تبقى زوجة وتكبر عايزه كل ما تعمل حاجه عايزه من جوزها المقابل. عايزه من زميلتها المقابل. لما تدي المقابل تزعل. لا. فاحنا عندنا نوع من الايه؟ الإثابة معنوي ومادي. مش عايزين نكسر من المادي عشان ما نطلعهمش ماديين يحبوا المقابل. ونستخدم برضو المدح اللي دائم هيعمل اطراء يخليه يفهم ان ما فيش حد زيه او هي ما فيش حد زيها برضه ده غلط. نعتقد بهذا الامر. أسئلة. لو الطفل مش قنوع يعني عايزين نعلموه ان هو يبقى الحاجه بس اللي قدامه ولا ممكن ياخدها الحاجه اللي مش بتاعته. الطفل القنوع والطفل اللي غير قنوع خدوا بالكم. ربنا قال لنا قال اعلموا من خلق والرقيب الخبير. قال كل ولد يتولد في حاجه اسمها الشح واحضرت الانفس الشح يعني الخير. الشح يعني ايه؟ تلاقي الولد عاوز ياخد كل حاجه يكوش على كل حاجه ولو خدت منه حاجه يصرخ. ادي الشح. لكن ربنا قال لنا ده بيتغير. يقول لنا ايه؟ ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون. اذا الشح ده ممكن نتخلص منه ولا لا؟ اهو ده اللي انت بتقولي عليه. عاوز ياخد كل حاجه وما يقتنعش ويصرخ لو حد ياخد منه حاجه. ده طبيعه عاديه. ما تستغربيش ليه؟ وابتسم واضحكي كده وشويه بشويه. ازاي؟ وانت بتاكلي كده هو بيحب اللحم تديله من منابه. خد يا حبيبي. كل مره. بيحب الشوكولاته وانت تيجي تطلعيها وتديها له. اللي بيحبه اديله. يتعلم ياكل. وهات حته يا حبيبي، هات حته صغيره. هيتعود مره يديك حته صغيره. انا اضرب لكم مثل بسيط خالص. ابويا الله يرحمه كان زمان في حاجه اسمها كراميلا. تسمعوا عليها؟ الحاجه الحلوه اسمها كرم الله. الكراميلا دي ايه؟ كرم ربنا. كان يقول فكان ابويا اول ما يجي من بره يقوم منتظرينه متعودين على كده. يجي مطلع من جيبه ايه؟ كراميلا ويقول له خد يا محمد. اول ما اخدها على طول احطها فين؟ في بوق. يقوم ابويا يقول لي ايه؟ هات حته يا محمد. خلي بالك هو اللي مديني لسه دلوقتي يقول لي ايه؟ هات حته. اقوم انا احاول اكسر اصغر حته. انا كده. يقوم قال لي كسر حته صغيره كده اقول له اديها له ويجي مطبطب عليا. يقول لي يا حبيبي لا انا متشكر. ويجي مطلع من سيارته تاني ايه؟ واحده تانيه واديها له. شوف ازاي بيعودنا على ان انا ايه؟ اطلع. الام الله يرحمها برضه كانت تعمل طبيب. وبعدين يحصل ايه؟ خد يا محمد ادي لخالتك جوهره جابتني ادي لها الطبق ده. خد الطبق ده اديه لكذا. انا اتعلمت ان انا ادي. بتعلمنا ان انا ايه؟ ادي. مش ان انا اخد. اما يجي حد عاوز حاجه مش هي اللي تديله. خد يا محمد اديله ولا فاتعلمت ادي. اتعلمت ان انا ادي. انا لازم تعلموهم كده شويه بشويه خلاص هتبقى ده طبعا. اما تلاقوا عيل كده ادوا اكتر وخليه يدي لحد. خد ادي لفلان، خد ادي لفلان، خد ادي لفلان عشان نتعلم انه يدي. معلش سؤال تاني. حضرتك بتقول عشان يكسبوا قلب اي حد لازم هديه او بسمه وكده. في ناس مش بتفهم الكلام ده قد كده.
انا بتكلم عن الناس الكبيره على فكره، مش على الاطفال. مفيش حد في الدنيا ما بيفهمش البسمة، ده لغة تعرفها الحيوانات. مش قصدي البسمه ذات نفسها، يعني مثلا ممكن ادي لحد هديه كبير او كده فياخدها يعني مثلا الواحد يبقى موقفه ضعيف بالنسبه لي. بسأل سؤال هو لازم اكون مجرباه يعني؟ السؤال الاول يعني الصورة الواحدة قدامه بتبقى مثلا ضعيفة. أنا مش بتكلم على الأطفال، أنا بتكلم من الآخر يعني. مثلا لو واحدة وخاطبها هي ما تجيب له حاجة هي بتنزل من نظره ومش بتعلى في مصر. في ناس كده، أنا بسأل يعني نعالجوها إزاي؟ الناس اللي كده بيشوفوا إيه اللي بيعملوه نعالجوها إزاي؟ لكن القاعدة العامة إن يعني الإحسان يستعمل يعني إيه؟ يعني إحنا يعني الإنسان عبد الإحسان، لما أنت تحسين الإنسان تنجيب له فمهما كان شوف إيه اللي هو بيحبه يعني لازم الهدية، إذا كانت الهدية دي مش ما بتعجبوش شوفي حاجة تانية. بيعجبوا اللبس، بيعجبوا البسمة، بيعجبوا تكتب له كتاب، جواب. سؤال كيفية التعامل مع الطفل العنيد وكيفية احتواء الطفل الذي عنده مشكلة نفسية نتيجة من ظروف إصابته باستمرار الأم أو انفصال التوريد دون إشعار بالزواج. السؤال ده فيه حاجتين، بيقولوا الولد العنيد نتعاملوا معاه ازاي؟ على فكرة الولد العنيد مش عنيد، أمه اللي عنيد. أمه بتديله أوامر، افعل لا تفعل، صلي صوم ذاكر، صلي صوم ذاكر، وما بتقولوش ايه؟ العب اتفرج. هو عاوز ايه؟ عاوز يلعب ويتفرج، مش كده؟ وأمه عايزاها ايه؟ يصلي ويذاكر. ما وراهاش الا دي، ملهاش غير طلب واحد بس، صلي، بطل لعب، بطل تتفرج. اللي هو عايزه هي ضده، واللي هي عايزاه هو مش عايزه. يحصل ايه؟ وهو صغير غصب عنه يسمع شويه، اول ما يلاقي نفسه يقدر هيقف ضده. مين اللي علمه العند والعناد ده؟ امه. انا انصحكم تقولوا له بص يا حبيبي، انت وراك مذاكره وراك صلاه ووراك لعب ووراك فرج، اتفرج والعب بس ذاكر وصلي. مش همنعك عشان يحس ان انت بتجاوب معاه موافقه في حاجه، مش انت دايما ضده، دايما ضده تبقى انت عناديه، هو مش هيفهم غير كده وانت فاهمه ان هو اللي عناد. نعم. الطفل يضع يده في مكان حساس من الجسد كبيرا، ومدى معرفة الطفل في مراحل مختلفة الجنس وكيف تتعامل معه خدوا بالكم الأسئلة الجنسية عند الأطفال وخاصة اليومين دول بعد ما فيه يعني صور وبقى فيه نت. أيوة الطفل صغير بيشوفوا كل حاجة، وصدقوني من غير ما أحلف لكم العيال الصغيرة بيفهموا كل حاجة، وإحنا اللي فاهم بس هم ما يعرفوش يعبروا ويعملوا نفسهم مش واخدين بالهم، فاهمين الأب والأم وفاهمين حاجات، والعيال بيقروا بعض وبيتفرجوا ويشوفوا، ويمكن انتوا عارفين بنات بيعملوا كده. فما فيش حاجه مستخبيه دلوقتي بعد الايه؟ الاتصالات الحديثه دي. العلاقات الجنسيه والاماكن الحساسه الجنسيه والاشياء دي لازم يفهموها ونصرحهم بيها ونقول لهم ليه كتاب اسمه الثقافه الجنسيه من منظور اسلامي. ثقافه ازاي تتعاملي مع بنتك ومع ابنك في هذه الامور، ازاي تتعاملوا مع الاولاد. اسمها الثقافة الجنسية من منظور إسلامي، موجود في الموقع وموجود في المكتبات. لأن المسائل دي النبي صلى الله عليه وسلم اتكلم عليه وربنا اتكلم عليه، وماش عيب وماش حرام.
فاحنا بنفضلوا مغطرشين وسايبين ونسيبوا البتاع ده، والعيال عاوزين يعرفوا، عاوزين يشوفوا نفسهم، وعاوزين يتاكدوا الحاجات دي عند غيرهم ولا لا. بيشوفوا البتاع ده بيجربوا يعني. فاحنا لازم نفهموهم وبوضوح وما يناسبهم الحاجات دي. شفت عندكم رغبه في ضرب زملائي واخذ الاشياء منهم هم، ولا يستجيب لاي تخويف او حق ضرب ولا يبدي اي فصل. الطفل العنيف اللي بياخد الحاجه من اخواته ولا من زملائه بالعافيه، قطعا ده احتياج محتاج لاشياء ما بيلاقيهاش في بيته، وبيصدق يلاقيها هنا. يعني اهله ما بيراعوش الحكايه دي، مش مشبعين يعني. الطفل اللي ما بيبقاش شبعان في بيته من حاجه، من فلوس، من هديه، من لبس، من قلم، من اي حاجه من الحاجات دي، ما بيصدق يلاقي حواليه بياخدها منه، ياخدها خلسه سرقه، ياخدها بالعافيه. اذا كان هو معتمد على قوته هياخدها بالعافيه، مش معتمد على قوته هياخدها خوفي، اللي احنا نقول على سرقه. دي مرحله كده، مرحله صغيره لازم هيبقى فيها كده. نقوم احنا لو احنا لقينا ولد بهذه الكيفيه نقول له حبيبي انت عايز ايه؟ حاضر انا اللي فاهم. نحاول بقدر ان شاء الله نعمله حتى حصاله في الفصل ولا في الحضانه لمثل هذه الامور، نشوفوا ايه اللي بيبقى ناقصهم نقول له حتى مره كده كل واحد يكتب الحاجات اللي هو نفسه فيها واهله ما يقدروش يجيبوها، بس تكون ممكنه. نعملوها مره، نعملوها مرتين، هنكتشفوا العيال عاوزين ايه ونفسهم في ايه. طبعا هيقولوا موبايل، نقول لا ده ما ينفعش، لكن لو عايز حاجه ثانيه نديها. نعم. كيف اتحكم في اعصابي مع الاطفال؟ كيف اتحكم في اعصابي مع الاطفال؟ ما تبقيش مدرس ولا المدرسه زي النبي عليه الصلاه والسلام يقول له فاصبر كما صبر اولو العزم من الرسل. ده بيقول ان النبي ادم هيتعامل مع بشر عايز صبر. فاصبر وما صبرك الا بالله. اصبروا وصابروا ورابطوا انما يوفى الصابرون اجرهم بغير ان الله يحب الصابر. الصبر ده مهنه الرسل ومهنه المعلم اللي هو مكان الرسول، لان دي كان المعلم ان يكون ايه؟ رسول. فمهنه المدرسه الصفه الاساسيه فيها الصبر. فاذا كان انت ما انت الصبوره يبقى انا لو اجي اختار المدرسه عندي ما اخترتيش، ولما اجي اكتب عنك تقرير اكتب تقرير مش كويس. لكن اللي عندها صبر العيال